دابا تا لقيت فكره باش نصور ما لقاوش يدير بحال هكا. جبتي ضعف في البازارات كنقولو نضارات تقصدني راه غلط. واش الدراري كي دايرين صافا بخير؟ نتمنى تكونوا لاباس. كما قال يشوف العنوان في هذا الفيديو هذا غادي نعرفكم على شكون هو السنور، شنو هو الاسم ديال السنور، شنو هي حياه السنور، شنو هي المهنه ديال السنور، يعني غادي تعرفوا شي معلومات اللي ما عمركم سمعتوا بهم على السنور. هذه ما تبارطاجيش هاد التصويرات بزاف اللي قال لك المغاربه يجبدوك كما كتشوفوا فيها واحد خونا وسنور اللي كنعرفوا كاملين، يعني سنور اللي كيدير كاغول وكيلوح طراكات في يوتيوب. حاولوا تركزوا لي على الخاتم اللي فيه السنور اللي ديال كاغول، وحاولوا تشوفوا الخاتم اللي داير داك خونا اللي في التصويره في اليسار. يعني كما كنشوفوا كاين تشابه مليون في المية انه هو نفس الخاتم، نفس جوج خواتم ماشي غير الخاتم الاول. اوكي نقولوا ان احتمال عنده نفس الخاتم، اولا نقولوا ان السنور كيعرف هاد خونا هذا وعطاه نفس داك الخاتم. اوكي هذا دليل، ولكن ما تثبتش لينا على انه هذاك خونا هو سنور فعلا. اجي بعدا نعرفوا شكون هو هاد خونا هذا اللي كاين في التصويره اللي قال لك شبهوا انه هو السنور. هاد خونا هذا سميتو حمزه زمامه، عنده 35 عام ولا ما عرفت 30 عام، المهم شي لعبه بحال هكا، مزوج وعنده جوج بنيتات، وخونا رسام. يعني هادشي راه ماشي هضره قلتها لكم، ها هو غادي تبان لكم دابا في الفيديو، ولا بغيتو تقراوها نتوما هبطوا للديسكريبشن وغادي تلقاو اللينك ديال هاد الوثيقه هادي. يعني دابا عرفنا شكون هو هاد خونا هذا سميتو حمزه زمامه. غادي نمشيو لواحد اللايف كان دارتو منال وطلع معها السنور وشوفوا شنو قال. دي مرتي اللي صايبت فيها العلاج. مانيفيك تو ماري انفورماسيون ما كناش عارفينها. فراسك بزاف الناس سولوني. عندي 2 enfants. او سي ترو مينيون مانيفيك. هادشي عرفتي يبكي بزاف ديال لي زانفورماسيون. عندي 2 بنات 3 ans و 1 an et demi. عندي نوتر باج اللي بوتيتر كاين بنات اللي عارفه وكاين اللي ما عارفاش. كندير لو ديسان اوسي، كنرسم. داكور. تو سكي ديجيتال. دونك من غير الموسيقى كاين بلان دو شوز. يعني كما كتشوفوا قال لها انه مجوج وقال لها عندي جوج بنيت، يعني هذا راه بلان غادي ياكد لك انه هذا هو السنور. وزيد عليها فاش قال لها ان خونا عنده ميتين، يعني من غير انه ينتج الاغاني، انه من غير كيرابي، يعني انه كيرسم. ونفس الحاجه اللي كاينه في ديك الوثيقه على هاد خونا اللي سميتو حمزه زمامه. وكما كتشوفوا هنا لو وركنا على السميه ديال هاد خونا هذا حمزه زمامه كيدينا الانستغرام، وفي اليوزر نيم ديال هاد الانستغرام كاينه سنور لاكس. يعني جاست وات ذا فاك، زعما غادي تكون صدفه هذه، راه ما يمكنش انها تكون صدفه ان خونا تا هو يكون دير سنور لاك. ونجيو للرابع دليل على هاد التصويره هذه اللي كتشوف فيها 4 ديال الدراري. وحاولوا تركزوا لي هذاك الوسطاني اللي لابس قميجه بيضاء ولا ما عرفتش داكشي ديال كاسكيطه ونضاضر حلين. كما كتشوفوا خونا هو داك حمزه زمامه. ولا جينا هبطنا للتصويره ديال داك خونا مطاقي سنور لاكس، راه دليل كافي باش عرف ان هذا هو سنور، ان السميه الحقيقيه ديال سنور هي حمزه زمامه. درت واحد البتي ريشيرش فيسبوك على هاد خونا حمزه زمامه وطلعت لي هاد التصويره هذه اللي باينه انه هو خونا. واخا فيسبوك راه قديم، راه من 2019 ما عليهش شي لعيبه، وفعلا لقيتو انه كيرسم، خدام في الديزاين وخدام شحال ديال الحوايج. ونزيدو الخامس حاجه ان السنور او حمزه زمامه هو اللي قاد ديك الارت، هو اللي قاد ديك المينياتور كاينه في التراك ديال دومبيغ 170 كيلوغرام. انا راه هو اللي قادها ليه، وبليس راه قاد حتى وحده لدولي بران. لما كتعرفوش غادي تلقاو اللينك ديالو في الديسكريبشن. باغي ندوخ خوتي هادشي كامل ما عملوش، باغي ندوخ يا عبقري لا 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 لا. خويا سنور بالرجوله ناضي، رابور ناضي. انا فعلا فان ديال سنور، كيعجبني داكشي اللي كيدير، موسيقته ناضيه. ولكن هو قال لك ما باغيش يبين وجهه. ولكن اخويا راش غدير مع المغاربه، راه يجبدوك صراحه. ماشي انا اللي عرفت او اللي جبت ديك التصويره، راه بنادم قبل مني اللي دار ديك التصويره. لكن انا درت واحد البتي ريشيرش وصلت على ان هذا هو سنور. كنتمنى خوتي انكم تكونوا تاكدتوا ان هذا هو سنور. خويا بالرجوله، الا ما تيقتيش على ان هذا هو سنور، سير لوح راسك من الشرجم ولا دير شي لعيبه. راه عطيتك شي دلائل اللي راه واخا تكون ماشي بنادم غادي تاكد ان هذا خونا هذا هو داك خونا اللي مخبي وسط داك الكاغو. كنتمنى انني نكون ما نسيتش كاع المعلومات على السنور، على داكشي اللي كنت باغي نوصل لكم. كنتمنى انني نكون قنعتكم ان هذا خون هذا هو سنور فعلا. ولكن بالرجوله الدراري اكثر حاجه اللي قنعتني انايا هي مني داك خونا طاقه سنور. يعني كما كتشوف في التصويره وريتكم داك خونا سميتو حمزه زمامه، ولكن ملي طاقه داك خونا راه كاتب سنور لاكس. يعني شكون هاد خونا هذا اللي غادي يدير سنور لاكس في انستغرام من غير سنور؟ كنتمنى الفيديو يكون عجبكم، ما تنساوش ديروا لايك وبارطاجيو مع صحابكم باش هما يعرفوا شكون هو سنور. كان معكم وليد، فيديو خفيف ظريف. بيس عليكم الدراري.